من 74 هنا. هنا نشتغل. هذا المحل مال اجدادنا. بيش المخلبه؟ 3000 النفر. عندي مخالب، عندي كاهي، عندي كاهي بالقيمر، عندي بالقشطه، باسترما موجوده، مخلمه شاورما موجوده، النفر كله على 3000. فاتحين موجودين من الساعه 5 الصبح لحد الساعه 12 الظهر. عنده واحد بالغزاليه سويت مخلمه. زين، وهذا الكاهي مو كاهي عمي والله، كيف حتى واحد يشتغل ايش كاهي؟ سوني. 750. ذاك عندك كاهي مال القشطه ب 1000. خليني اشوفك القيمر، تعال حيدر. قيمر عرب مال ديوانيه. زين، هاك باعه. هاك شوف. لا مخبوط لا جبن لا شيء، امانه الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قرب لي، بسم الله. خطية والله خطية، انت قاعد ببيت وانا قاعد بكاهي بيروت بالغزالية. حرامات هذا ما يطلع ترند، بس ماكوش طعم صدق كاهي. الف. هذا قيمر مال سيد محمد مال ديوانية. كاهي بيروت، زاد الغزاليه، شارع المشجر، بالساجين مال المشجر. اما ابو ولايه الكل ورايه.